كما تشوفوا هذه براوني دبي، عبارة على chocolat blanc وتحتها كنافه و pistache، من لوطه براونيز. وهذه براوني سنيكرز، من فوق chocolat noir تتكسر وتحتها كراميل مخلط بالكاكاويه، ومن لوطه براونيز. وكلمه حق حاجة بنينه على الاخر. وراو البراونيز هذه اللي هي الاساس ماهيش شايحه، زاد معبيه بالشوكولا. وقالت لي ال matière اللي مخدومة بيهم ديما تختار احسن حاجة في السوق، هذاك علاش هي قوية وبنينه. وزيد اهم حاجة المقاطعه، وضحت لها اللي ماذا بيا كل شيء داخل في المقاطعه، وقالت لي تهنى، انا بيدي مقاطعه وكل شيء نخدم به محل. وهذه الكبيرة ما شاء الله معبيه بالخير والبركه، ومن لوطه فيها براونيز وبعد couche سنيكرز وبعد شوكولا وكراميل مخلط بالكاكاويه، ومن فوق بالكل couche noix de coco. وحاصيل حاجة عالمية قوية وبنينه وتتمشى للعباد اللي تحب الشوكولاتة كيفي. وكهو انا برجولية باش نقولها تحضر لي كعبتين كبار من نتاع دبي وسنيكرز، خاطر اكثر زوز عجبوني. وبالنسبة للعباد اللي تحب تاخذ، كلموها على ال page هذه، وسوم الصغار الكل 12 دينار، وعندكم code promo يوسف 10 الجمعة كاملة تنقص لكم 2000 في كل شيء. والكبيرة سومها 48 مع الكود.